من ال20 سنة اللي عشتهم بحياتي عشت 14 سنة منهم بالكويت. عملت مغامرات كتير، طلعت على أعلى مباني ورافعات هنيك، مطاردات سكيورتي، فت على السجن مرتين. كتير مغامرات ما بتنعد في ذاك المكان. انا اجيب شوت بعدين بوليس. اسكيب. منطقة السلمية قضيت فيها تقريبا 10 سنين من حياتي هنيك، يعني تقريبا نص حياتي قضيتها بهذيك المنطقة. بهذيك المنطقة فيها كتير مباني، فوق ال1000 مبنى، كنت كل يوم اطلع واستكشف مباني جديدة. منطقة كتير كبيرة وما بتخلص. الكويت معروف عنها انها اكثر منطقه حاره على وش الكوكب، توصل فيها درجه الحراره ل 60 درجه، بس كان شغفي كثير كبير باستكشاف اسطح جديده كل يوم. فمشان هيك رغم كل هالشيء كنت دائما اطلع على سطوح، كنت حس حالي راح انفجر من الحراره، بس هالشيء ما كان كمان يوقفني، كنت دائما اطلع والعب واتمرن باركور فوق السطوح هنيك بهذيك المنطقه. كل شيء كان ماشي بخير لحديت يوم تاريخ 16/3/2017 طلبوني مباحث جنائيه بعد ما نزلت فيديو تسلقت اعلى رافعه بالكويت، كان ارتفاعها 350 متر. لما رحت لعندهم لهونيك ما كنت اعرف شو السبب اللي مستدعيني عشانه.
حققوا معي يوم اول ما فت لجوا، سالوني ليش طلعت ومع مين واي ساعه، شو هدفك انك تطلع لفوق تتسلق؟ كان كل ردي ببساطه اني انا طالع لاني هذه شغلتي بحب اعملها، بحب اتسلق، بحب اطلع مرتفعات. بعدين طلبني المدير العام، ولما دخلت لجوا كنت مبتسم طبيعي هيك كاي انسان عادي. مساعد المدير العام صار صرخ علي، اعتبرني اني عم بستهزئ فيهم، وبعتوني على السجن وطلبوا مني جواز سفري مشان اترحل من الكويت. بعد لما دخلت لجوا السجن بخمس دقائق تقريبا اجوا اثنين من الشرطه مسكوا واحد من جوا السجن سحبوه لبرا، صاروا يضربوه. وبعدين ما رجعت شفته بعدها. لما سالت واحد من المساجين انه ليش ضربوه كل هالضرب، كان جايب بكل بساطه انه بس كان عم يمسك الحديد، قالوا له لا تمسكه مره ثانيه. لما رجع مسكه دخلوا وعملوا فيه زي هيك. السجن اخر مكان تفكر انك تروح عليه، لانه مكان كثير بتعب النفسيه. حواليك كلياتهم قاعدين مجرمين مخدرات، وواحد منهم كان شرطي قضيته كان اغتصاب، وغيره سحر وشعوذه، وغيره كثير مجرمين ما بتتصور انه قديش جرايمهم كانت بشعه. وانا كلاعب باركور كنت قاعد بيناتهم، ماني عارف اصلا انا ليش كنت بهداك المكان. بعد ما خلصت الفتره اللي قعدت فيها بالسجن طلبوني لبرا على المبنى مره ثانيه. طبعا كانوا مكلبشيني نفس المجرمين وانا ماني منهم. لما وصلت لجوا كان في ضابط منيح خلاني فك الكلبش وقعدني على كنبايه وخلى بس معي شرطي. بعدين هذا الشرطي صار دخل معي بحوار وهيك، صار يسالني قديش اعلى مكان فيك تطلع عليه، قديش فيك تنط. سالني اخر شيء فيك تهرب من هون اذا بدك تهرب؟ قلت له ايه فيني اهرب، بس هلا انا ما بدي اهرب، ليش اهرب؟ ماني عامل شيء غلط. قام رجع طلع لبرا، بعد شيء دقيقتين رجع معه كلبشني مره ثانيه. طبعا كل شيء مر على خير وطلعت بعدها. طبعا بعد توقيع تعهد اني ما ارجع اطلع على ولا سطح مره ثانيه من السطوح بالكويت. صرت اعمل تحديات مثل سطح الشاحنه، ولما نطيت من الجسر رجعوا ب 18/5/2018 طلبوني مباحث جنائيه للمره الثانيه ودخلت على السجن. هذه كانت ثاني مره، بس هالمره كانت ماني حاسس شعور غريب تبع الخوف مثل تبع المره الاولى. فت لجوا حاط براسي انه هالمره حتكون رياحه بس من التمرين، واكل وشرب بلاش، الصبح بيض، على الغدا رز، وبالليل كمان بيض. بهديك الليله نمت تقريبا شي ساعتين وما كنت حاسس بولا شيء حوالي. فجاه صحيت هيك على صوت اغاني عالي كثير، تقريبا صوت اغاني عربيه بشعه كثير، ما كنت مرتاح لها بالمره. لما صحيت اكتشفت انه هذا كان السجان عمره تقريبا شي 20 سنه عم يتسلى على الناس بنص الليل، عم يشغل اغاني، شوي يفوت يضرب كم واحد، شوي يطلع يشغل اغاني مره ثانيه، كان عم يزعج الناس بشكل عام. وانا متصدح كنت عم اطلع على السقف لفوق هيك، اجاني شعور الاحباط طبعا مثل اول مره، انه انا ليش قاعد هون؟ شو عم بعمل؟ كان الوقت كثير عم يمرق بطيء، صرت اوقف جوا الزنزانه ضلني لف مثل هيك تقريبا 400 لفه لفيت، كنت عد كل لفه لحالها بس مشان مرق الوقت بسرعه. بس بعدها مرق كل شيء على خير وطلعت من الحبس بعد ما وقعت على تعهد اني ما ارجع صور ولا اي شيء بالكويت ولا اطلع على اي سطح. بعدين ركزت على دراستي مشان اخلص علم. لما خلصت علم ونجحت جيت سافر، وانا بالمطار ناداني الضابط تبع التفتيش، واحد من الجمارك كان هناك، سالني انت اللي كنت تطلع رفعات وهيك كنت من فتره عند المباحث الجنائيه طلبوك؟ قلت له مزبوط مبلا هذا انا. قال لي وهلا شو رايح تعمل؟ قلت له هلا طالع لبرا مشان كمل اتسلق باماكن ثانيه. قام صار يضحك وقال لي روح بالتوفيق. العاصمه الكويت عباره عن غابه مباني عاليه، جنة الأوربن كلايمنج، تقريبا تسلقت كل برج بهذيك المنطقة من ارتفاع 30 دور لارتفاع 418 متر، برج الحمراء اللي هو أعلى برج بالكويت. طلعت عليه مرتين الصبح ومرة بالليل، مرة من هدول المرات الصبح طلعت صورت عليه فيديو ونزلته وانتشر كثير على السوشيال ميديا وعمل ضجة كبيرة على الجرائد الإلكترونية. بس كانت هاي المرة مرت على خير وما رحنا على حبس ولا على سجن ولا أي شيء. بهذيك المنطقة موجود مجمع الصابر اللي هو مجمع سكني مهجور، بيمثل منطقة كثير حلوة للباركور على هداك السطح.